الوطن يعني معنى كبير. أنا ما أحب اللي زايدون عليه، ما أحب اللي يعتقد أنه يحب وطنه أكثر من الآخر. هو حبيب كل الناس. القصايد مورقه والوطن حبه غرام، ولا راضي فوقنا لو مشينا فوقها. إن كتبناها عتب ملت الدنيا الكلام، وإن كتبناها هوى طار فيها شوقها. ولمسنا خاطر الحرف ردينا السلام، للكويت اللي بكى دمها بعروقها خانها. خانها من يطعن الغصن بسراب الحمام، في نهار غابت الشمس يم شروقها. وانذكرنا فعل أهلنا لأثار العسام، هقوة الديرة بالأرواح كيف نبوقها. وان غشانا ضيم الأيام سلينا الحسام، والمنايا لا حضرنا تبارك سوقها. يا فهد يا خادم البيت الأدنى والحرام، يا ذر الديرة عن الضيم يا فاروقها. ديرتك هي ديرة المدح بيام الملام، نخلة ما ينحني راسها لعذوقها. ديرتك طير السعد في سماها، يوم حام طوحت من طيبنا وكرها وسبوقها. دارنا يا سعدها لانتخت فينا الهمام، لا ثنينا ركبة الحق دون حقوقها. دارنا هي مهرة النور هون يا الظلام، كان لك خيل على دارنا بتسوقها. دارنا هي مهرة النور هون يا الظلام، كان لك خيل على دارنا بتسوقها. نجد لا شبت غضبها ما هي برد وسلام، علم اللي ما مشى برضها وعروقها. والله إنا نذخر البرق لأيام الغمام، لاشتهت سمر السحايب صليل بروقها. يا وطن يا وطن يا قبلة الخلق خذلانك حرام، قمت تدلل في الملايين يا معشوقها. يا علم لا نامت الريح رفرف لا تنام، خلك عيون سهرها يرف بموقها. ودي اكتب وش غلطني محاذير الكلام، كم صدور في بحرها غرق معلوق. السعودية ان شاء الله يعني الكل يروح وتظل هيك.